حنا فرحانين باش نستقبلوا ونتعرفوا اكثر على بعض الفائزين في مسابقة ماجيك السائل التصبين ديال الماكينة العاديه. خليكم معنا باش نسمعوا منهم تجربتهم في المشاركة وكيفاش كان احساسهم ملي عرفوا انهم من الفائزين. قدموا لنا راسكم وشنو الجائزة اللي ربحتوا. سميتي سناء، العمر ديالي 25 سنه، من طنجه. ربحت مع ماجيك السائل الماكينة العادية 10000 درهم. لاميا من مدينة برشيد، الجائزة اللي ربحت معكم مبلغ 10000 درهم. فاطمة الزهراء، ربحت 1000 درهم مع ماجيك سائل تصبين الماكينة العادية. واش كنتو كتثقوا في المسابقات اللي كتشوفوا؟ كاين شي مسابقات كنثق فيهم وشي مسابقات لا. لا، ما كنتش كنتيق المسابقات، كنت كنشارك ولكن ما سبقليش ربحت. بالنسبة لي انا كنتيق المسابقات، فايت لي كنشارك في ال giveaway، تشاركت مع ماجيك سائل الماكينة العادية وربحت الحمد لله. شاركوا معنا التجربة ديال المشاركة في المسابقة من الاول حتى لهاد اللحظة. انا كنت كنستعمل ماجيك السائل التصبين ديال الماكينة العاديه، خديته من عند مول الهري، صديقه ديالي كانت طرحت عليا انا راك ماجيكس داير واحد المسابقة في فيسبوك. خديت المنتوج، كتبت فيه الحرف الاول من الاسم ديالي ومن الكنية ديالي. ماما اللي كانت شافت l'annonce في التلفزيون، خدينا le produit، شاركت انا، جاب الله التيسير. ملي طلع لي في المنشور فيسبوك السمية ديالي فرحت بزاف، تيقتي صراحة. واش خديتوا الجائزة ديالكم؟ كيفاش كان احساسكم اللي توصلتوا بها؟ صراحة فرحت بزاف حيت جات في وقتها. تواصلوا معايا في فيسبوك، صرت المعلومات ديالي، صانعوا عليا، صافي تلقيت معاهم وعطاوني الكود وخديت فلوسي الحمد لله. وشنو ناويين ديروا بالجائزة اللي ربحتوا؟ كنت موعده شي ناس انني غادي نعاونهم وجات بصراحة في وقتها. نبغي ندير التكوين في pâtisserie ان شاء الله، ونتمنى ربي يسهل عليا فيها. شحال من مرة شاركتوا؟ شاركت مرة واحدة وجاب الله التيسير. شاركت مرة واحدة في المسابقة. كيف جاكم سائل ماجيكس ديال الماكينة العادية فاش جربتوه؟ منتوج غزال، ريحته زوينة وتحية الطبايع وفي المتناول. صراحة زوين، surtout الريحة ديالو والحوايج هما كيخرجوا. اللي جربت الماجيك السائل تصبين الماكينة العادية اقتصادي، ريحته زوينة وكدوم في الحويجات، كتخرج الحوايج نقيين تبارك الله. الناس اللي ربحوا مبروك عليكم، والناس اللي مازال ما شاركوا اش كتسناو؟ المسابقة مازال مستمرة. ربح حتى 10000 درهم كل اسبوع مع ماجيك سائل تصبين للماكينه العادية. طريقه المشاركة على الفيسبوك.